الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سنتطرق اليوم إلى درس الحقن تحت الجلد les injections sous-cutanées. الآن سنشرح المناطق التي يمكن لنا أن نستعمل فيها الحقن تحت الجلد les injections sous-cutanées. وهنا كاين رسم المناطق اللي نعدو فيها les injections sous-cutanées. عندنا لا فاس اكسترن دو برا، لا فاس اكسترن في الذراع، هنا الوجه الخارجي للذراع، ولا هنا فيه اللون الأحمر، في الذراع الأخر كاين اللون الأحمر. لا ريجيون بيري أمبيليكال، المنطقة المحيطة بالسرة. ولا فاس سيبيرو اكسترن دو لا كويس، الجانب الخارجي من الفخذ. وكاين لا فاس سوبيريور دو فيسي، سادير عندنا 4 مناطق. نحن جينيرالمون المناطق اللي نعدلو فيهم لي زانجيكسيون سوبيتاني ولا الحقن تحت الجلد، وهو لا فاس اكسترن دو برا، هنا لا ريجيون بيري امبيليكال والكويس. الان رايحين نفهمكم اكثر على المناطق هذه. لا فاس اكسترن دو برا، الوجه الخارجي للذراع، وهو هذا الوجه الخارجي، ماهوش الداخلي، هذا الخارجي. رايحين نعدلو 3 أصباع هنا تحت الكتف، و3 أصباع فوق الكود، 3 منا و3 من، ونعدلو في لابارتي هذه، نعدلو لانجيكسيون تاعنا سوبيتاني هنا في لابارتي هذه، لابارتي اكسترن دو برا. عندنا منطقة أخرى لا ريجيون بيري أمبيليكال، لا ريجيون بيري أمبيليكال يعني بيري لونتور دو لومبيليك، المنطقة المحيطة بالسرة، مش هالسرة في ذاتها، نهربوا على السرة. وموا نهربوا بدو دوا، بزوز أصابع من هنا، زوز أصابع من هنا، ولتحت زوز أصابع، ومن فوق زوز أصابع، ونعدو لانجيكسيون سوكوت. ماذا بينا لانجيكسيون سوكوت نعدوها في جهة هكا ولا في جهة هكا، سادير في الجانب الأيسر أو الأيمن للسرة، والجانب الأيسر أو الأيمن للسرة. وبيان سور كما قلنا نهربوا بصبعين أو 3 على السرة. هذه ما متفاهمين فيها. درك المنطقة الثالثة وهي الفخذ. الفخذ ثانا رايحين نحسبوا 3 أصباع، 3 أصباع منها، و3 أصباع فوق الجنو، 3 أصباع فوق الجنو. نلقوا لابارتي اكسترن هذه دو كويس. لابارتي انترن هذه دو كويس عندنا لارتير يعدي من هنا، سان ارتير انغوينال، نقدروا نتوشوه ولا كذا نيفيتو. دونك نعدلو لابارتي في المنطقة الحمراء هذه، ولا المنطقة هذه الحمراء اللي من هنا. وعندنا لا فاس سوبيريور دو فيسي اللي من اللورا، هذيك سرار يعني ما نعدلوش فيها، باسكو المريض جينيرالمون حتى المريض يقدر يعدل الانجيكسيون هذه نروحوا منه فيه، سورتو لي مالاد ديابيتيك، مرض السكري. عندنا السرنج هنا اون سوبوزون، عندنا السرنج تاع انسولين، فوالا ها هي السرنج دانسولين بريباري 100 يونيتي. الانسولين نمشو باليونيتي، فوالا نمشو باليونيتي. الانسولين يعني الدواء نعدلوه الانسولين اللي ديابيتيك. قبل ما نعدلو لهم الدواء نتاع الانسولين هذه نعدلو لهم ساعة تعييرها بالجليكومتر نتاعهم، درك حتى نعرفو في الدروس في الايام القادمه جليكومتر كيفاش نمشيوها، وكيفاش السكر نورمال ومشو نورمال وكذا في الدروس القادمه. نعدلو قبل ما نعدلو السكر للمريض نعدلو له بالجليكومتر لو تيست. كان لقينا السكر نتاعو طالع نعدلو له لا دوز كيما كاتب له الطبيب، والطبيب عطيه شيما يقول له مثلا 10 يونيتي سكوت. المريض يعدل 10 يونيتي هذه، يبريباري ان بو دو كوطون، فوالا سورين الكوطون الكوليزي، ويعدل لانجيكسيون تاعو. كاين طريقتين بور فار لانجيكسيون سوكوت. كاين كي تولي اقل من 4 مليمتر ليغوي نعدلوها بيربونديكولارمون 90 درجه، 90 درجه يعني ليغوي ندخلوها 90 درجه كي تولي اقل من 4 مليمتر، بلا غير ما نعدلو لو بلي هذاك، ما نعدلوش لو بلي. كي تولي اكثر من 4 مليمتر ليغوي
نعدلوا لو بلي هذاك ونعدلوها 90 درجه من 4 ل 5. كشتو لي اكثر من 4 و5 وكذا نعدلوها افيك بلي هكا. نعدلوا البلي يعني نزيروا شويه على لابو هذا ونعدلوها 45 درجه. بيان سور كاينه غلطه في البلي، كاين اخرين يعدلوا البلي هكا بصباعهم كيما 4 اصبع من هنا وصبع منا ويعدلوا البلي هكا. هذه غلطه. لو بلي تعدل افيك 2 دوا هكا برك، فوالا، ولا من هنا افيك 2 دوا، فوالا، يخرج الطرف هذا ويعدل لانجيكسيون. كان اقل من 4 ملم يعدلها 90 درجه غير ما يعدل البلي. كان 5 ملم يعدل كيف 5 ملم يعدلها بلا بلي. اكثر من 5 يعدلها افيك بلي 90 درجه. اكثر من 6 وكذا يعدلها بانكلينيزون دو 45 دوغري، يعني ب 45 درجه. بالنسبه للزونيتي عندنا 100 unité est égal à 1 millilitre est égal à 1 cc. 50 unités 50 unités تساوي 0.5 سي سي ولا 0.5 مليلتر، يعني 10 قطرات 10 غوت. 30 unité تساوي 0.3 مليلتر، يعني 0.3 سي سي، يعني 6 قطرات، يعني 6 غوت. هذوما ماذا بيا تحفظوهم، وهذا خاطر في الدروس القادمه راح نخدموا بلي غوت ونخدموا بلي زونيتي ونخدموا بلي سي سي والمليليتر. لازم تحلوا تحفظوها هذه القاعده هذه، ومازالوا عندنا قواعد اخرين باش نزيدوا نحفظوهم ان شاء الله. بعد ما نكملوا ليتيليزاسيون دو سيرينغ هذه وعندنا لانجيكسيون وعندنا الكوطون بيان سور. بعد ما نكملوا لانجيكسيون ما نحكموش الكوطون نبداو نحكوا هكا من هنا، نخلوا لي في دو لانجيكسيون يمشي وحده، ما نعدوش نحكوا هكا حتى يمشي تري رابيد، لا. ونهزوا السيرينغ هذا، السيرينغ اللي عندنا نحطوه في لو كونتينور كما قلنا المره اللي فاتت دون زان بوتي فيد، نطيشوها باش ما تعديش الدري الصغار ولا تضرب رجال النظافه ولا تضرب الاشخاص. نتمنى ان ينال اعجابكم هذا الفيديو. نشكركم على التدعيم، لا تنسونا بالجيم والاشتراك واقتراحاتكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.